السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعت لكم بفيديو جديد. الليلة حارد لكم لقطات محذوفة من الكرتون. اللقطات دي الليلة هتصدمكم وتتمنوا انكم ما عرفتوا الكرتون قبل كده، وخاصة اللقطات دي اكترتها من كرتون جامبول. ما تنسوا تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناة، واهم حاجة تفعيل الجرس عشان يصلك كل جديد. لقطات من كرتون جامبول. جامبول في المدرسة، شوف بيعمل شنو. جامبول ده أنا كنت من أكتر الشخصيات اللي بحبها. يخسي عليك يا جامبول، ما متوقع منك حركات بايخة زي دي. تاني جامبول، جامبول ده وشه التاني، خليكم عارفين ده وش جامبول التاني. استغفر الله العظيم. جامبول كنت ضيعت طفولتي، لو ما حذفت اللقطات دي كان طفولتي هتكون كلها مثلية. استغفر الله. شوف، لا حول ولا قوة إلا بالله. هم نايمين في أمان الله. جامبول براها ركب في صاحبه، عين مبسوط متكيف كيف. صاحبه سها وقام يتكيف زيه. استغفر الله العظيم. جامبول ده ما معقول. شوف جامبول ده عمل فينا شنو. الحمد لله. لا حول الله. That was amazing. المثلية تجري في دمهم. داروين متزوج جامبول. جماعة ديل كانوا هينشروا بين أولادكم أشياء كعبة، يخسي عليكم. الحمد لله إنه اللقطات دي اتحذفت. ها، لقطات من أبطال التايتنز. يخسي عليك يا روبن، يخسي عليك يا روبن، عملتها، يخسي عليك يا روبن. شوف روبن، روبن يخسي، روبن دي هسي حركات لك يا روبن، ما معقولة من روبن. خاصة لقطات من سبونج بوب شمشون. ها يا يخسي عليك، لكن برضو يستاهل شمشون. الحمد لله طفولتنا كان يا جماعة هتكون عبارة عن مسخرة. سبونج بوب، لا يا سبونج بوب، لا يا سبونج بوب، ما متوقع منك حاجة زي دي يا سبونج بوب. تاني عملت يا سبونج بوب، تاني هاك سبونج بوب، ها مكانك هنا. شوفوا عليك الله يا جماعة، الناس ديل كان داير يضايقونا، لكن الحمد لله انه في طفولتنا ما شفنا اللقطات دي. تخيل يا صديقي لو شفناها كان كيف. الحمد لله انه اللقطات دي اتحذفت قبل ما نشوفها في طفولتنا، كنا هنكون كلنا عبارة عن مثليين. ونقدم كل الشكر لقناة كارتون يوتيوب العربية وسبيستون، شكرا لكم.